صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، صحة جيدة ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحبايب ديولي، بغيت معكم غير الوجبات من الافطار حتى العشاء ان شاء الله. المهم هنا كما كتشوفوا كنت عجنت واحد البطيبيطات على الصباح للفطور وكذلك الغداء. وهنا درت بطبوط ودرت هذوك اربعة البطبوطات، قسمتهم على اربعة وقليتهم في الزيت، فطرنا بهم جاو غزالين. وهنا طيبت البصاره بالفول بوحدو، ما درتش جلبانه، صراحة جات غزاله كتحمق. المهم راكم كتعرفوا طيبوا البصاره، كلشي تيعرف ليها، وان شاء الله ندير معكم واحد الفيديو خاص بها. المهم وجدت الغدا كما كتشوفوا، كنتغداو، الصراحة جات غزاله ولذيذه. كنديروا عليها شوية الكمون وشوية ديال السودانية ومليحه، على حسب انها كنديرها ناقصه باش الواحد يدير الملحة اللي الذوق اللي يعجبو، يملح بزاف ولا شوية ماشي مشكل، كل واحد وذوقه. وكندير عليها زيت العود ضروري، كنخوي فيها زيت العود، كنطيبها بيه وكنخويها فيه من الفوق مني كطيب. صافي هنا اللي باغا نشارك معكم، وهي في العشية درت لهم واحد العشيوه اللي هي لذيذة وكتكون نفس الوقت كتكون شوية خفيفة ماشي مغلقة. درت لهم شوية طاكوس، الدراري عديت وحشو الطاكوس، ايوا قلت اجي بلاش ما نشري الخبز ديال الطاكوس نصيبو الخبز ديال الشاورما او طاكوس، كيجي الصراحة في الدار كيجي روعه وزوين. كما كتشوفوا راني صيبته عجنته غير بشوية ديال الزيت معلقه وشوية هذا خميره ديال الحلوى، غير الراس تاع المعلقة وشوية ديال الملحة. صافي هنا كملته كامل، درت هذيك الحشوه ديالي طيب، غير شوية صدر ديال الدجاج مع البصله، ودرت عليهم غير عطريه خفيفة، شوية القزبر وشوية ديال الكمون، شوية ديال التحميره، وشوية ديال خرقوم، بزار، ملحة، عصرت عليه شوية الحامض باش كيجي هذاك الصدر تاع الدجاج كيجي هشيش. ودرت شحرت حداه واحد شوية المطيشه، قطعتها شرائح وشحرتها، غير شحرتها ما طيبتهاش. صافي هنا تناخذ الخبز ديال سميتو ديال طاكوس، غناخذ فرماجه مثلثة، الصراحة ما عندي لا sauce خاص لا حتى شي حاجة. المهم خديت غير الفرماج مثلث والفرماج ديال les sandwichs. صافي هنا كنحاول انني ندهنها الوسط ديالها بداك فروماج مثلث. صافي تنحط عليه شوية صدر تاع الدجاج. المهم نتوما كديروا الحشوه اللي بغيتو، انا هذه هي الحشوه اللي عندي. المهم غير ديبانيت العشاء ديالي وصافي. المهم كما كتشوفوا درت عليه شرائح ديال المطيشه باش ما يجيش ناشف، كيجي زوين صراحة، راه جا لذيذ بزاف، جا كيحمق. وهنا غادي ندير عليهم الفريت بحال هكا بهاد الطريقة هذه، وغادي ندير هاد الفرماج ديال les sandwichs. صراحة تيجي لذيذ بالفرماج، وصراحة تيشبع وتيقهمك. يعني انا ما درتش طاكوس اللي هو كبير وهذا، يعني ما بين ميني طاكوس وما بين طاكوس اللي هو عامر، يعني ما عمرتش بزاف. المهم داكشي شاركته معكم على قدي وصافي. صافي انا غادي نجمع الطاكوس ديالي بهذه الطريقة هذه، حاولوا انكم تجمعوها بهذه الطريقة باش تكون يعني ثابتة. صراحة انا غادي نبريسيها غير في المقله الثقيلة، ما عنديش بريصه، بهذه الطريقة. صافي غادي نحطها، كندير عليها واحد الغلاقه ديال الكاسرونه ثقيلة او شي حاجة بحال هكا حتى كتبريصا ليا. صافي غنصايب كاع les tacos، غندير ان شاء الله 5 ديال les tacos بحال هكا. كما كتشوفوا. صافي غادي نكملهم ان شاء الله وغادي نحطهم يتبريساو ان شاء الله كاملين. فكنتمنى تكون عجبكم هذا الفيديو هذا، هو خفيف ظريف، غير شاركت معكم غير بعض الوجبات كفكرة وصافي. كنتمنى حباب ديولي الغزالات ديولي انكم تبارطاجيو معكم الفيديو اهل والاحباب ديالكم، و les likes ما تنسونيش الحبايب ديالي. وشكرا بزاف على المشاهدة وعلى كومونتيرات اللي غزالين ديما، وعلى يعني كل كلمة كتكتبوا لي. الله يحفظكم ويحفظ لكم ما اعز عليكم، ونتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.